راني حجمت شعري باش تتقبلوا الفيديو، ماكم تقلقتوا من شعري في المغرب. شوية البشر هذا مريض من أمسط منه. شكبش لي في المغرب ومات غادي، مات هو المغرب، عنده مشكلة مع المغرب. زيدون تعشقوا سيبو صوالحك. شنو هالمصارن هذي اللي طالعة على اليمين وعلى اليسار تورونا فيها؟ تلمي روحك شوي، غطي روحك، شنو الحالة ذي؟ حالة حليلة. ماليش في جو العكننة، مزاجي عالي فوق. انا لما بحضر في المكان الجو لازم يروق. اللي بيوجع دماغي بره عني ملوش رجوع، بعمل له software ونقطة. Bon، بالنسبة للعباد اللي قاعدة تدخل لي اي بنت توحش الغربه. حبايب، هذا كنت نشوف فيه ديما يهبط في l'Europe ووكلوه تريح وروحوا بيه. شليبق وهو ديما ضربوه منا ومنا، في الاخر روحوا بيه express. يا bonjour، صباح الخير الناس الكل، صباح الخير. يا bonjour، صباح الخير الناس الكل. بربي يعطوه دواء هذا، تحسه مريض بالاعصاب، هزوه للراز يعطيه الدواء نتاعو. وبطبيعة السرم تعرفوا كيفاش تنقيوه، السرم راهو ما يمشيش من اللوطه تطلع يعني مش من فوق وانت هابطة هكا. سهام شلافت هذي نهار الكل تنقي وتنيك وهي زنودها مخيبها وتحكي على الصرم وتحكي مش عارف شنو. يدي حالة حليلة، مأساة، مأساة كارثية يا سهام شلافت. تعوذني حقها الصرمة كنت نيك قلعوهولك يحطولك في صجرة، نهار الكل تحكي عليه تقولك سبتيه كلنتي. تشوفي بنات أزين منك انت كل قردة. نطلع معاك، اقسم بالله نرتاح بالرسمي. هو مقطع روحه يقول لها يا عفيفة راني نطلع معاك نرتاح، وهي تعمل بيبت اعصاب هي. الله يقطع اعصابك واعصابك. القدس عروس عروبتكم، فلماذا أدخلتم كل زناة الليل إلى حجرتها ووقفتم تسترقون السمع وراء الأبواب لصرخات بكارتها، وسحبتم كل خناجركم وتنافختم شرفا وصرختم فيها أن تسكت صونا للعرض، فما أشرفكم أولاد القبة هل تسقط مغتصبة؟ رجل الأمة في الأقصى صامتين، من تحت القاع عدوهم قاصفين، أمريكا وإسرائيل فيهم متكتلين، وحكم العرب ساكتين على الحق خاصين. تخيل تراه كان الأمة تقف رجالها، اي والله دولة صهاينة تحشاها، حكم العرب بابا فيهم شي راجل تراه، اي لا سمح الله كما أبو عبيدة قال سموني motherfucker. غيرانة وهتموت مني أول ما بشوفها بستنى أعمل إيه في خفة دمي سكر على شربة وقلبي. يا حب الروح روح تناديلك. اوبا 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 يا سيدي، عفاف تصور في كليب. يا ماما يا ماما، يا بابا يا بابا، ما العافية.